السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو غادي نتعرفوا اكثر على الامور اللي كيكونوا عندنا في البيلون، وهذا الفيديو غيكون كتطبيق للفيديوهات فاش شرحت اون ديتاي البيلون، والفيديوهات ديال الشرح ديال البيلون غادي تلقاوهم في البلاي ليست مجموعين بالعنوان ديال البيلون. نديروا واحد لابليكاسيون باش نتعرفوا اكثر على لي زيليمون اللي كيكونوا عندنا في البيلون. La situation patrimoniale de la société What's New se présente comme suit. عطينا مجموعة ديال لي زيليمون وبالمونطون ديالهم. أولا عندنا الباتيمون، موبيلي دو بيرو، ماتيريال دو بيرو، ماتيريال انفورماتيك، marchandises, les clients, la banque, la caisse, le capital, empreinte auprès des établissements de crédit ou le fournisseur. Travail à faire, présenter le bilan de la société What's New au 1er janvier N. Donc, غادي نديرو البيلون ديالنا ديال في لو 1er جانفي ان. فايت قلنا بلي لاكتيف والباسيف كيتقسموا لي كلاس. بالنسبه للباسيف ف بروميير كلاس عندنا فينانسمون بيرمانون، دوزيام كلاس عندنا فلاكتيف اللي هو اكتيف ايموبيليزي، تروازيام كلاس عندنا اكتيف سيركيلون، كاتريام كلاس عندنا باسيف سيركيلون، و 5e كلاس عندنا تريزوري اكتيف و تريزوري باسيف. باش تفهموا اكثر فضروري انه ترجعوا للفيديوهات فاش شرحت البيلون. الاليمون الاول اللي عندنا الباتيمون بالقيمه ديال 300,000، وكيف ما معروف باللي الباتيمون الا قلبنا في البلان كونطابل كنلقاوه باغمي لي زيليمون ديال لاكتيف ايموبيليزي. دونك الباتيمون ديالنا غادي نديروها في لاكتيف و بالضبط في لاكتيف ايموبيليزي او بالمونطون ديال 300,000. الاليمون الثاني اللي عطينا هو موبيلي دو بيرو. كذلك الا قلبنا في البلان كونطابل غادي نلقاو موبيلي دو بيرو كاين في لاكتيف ايموبيليزي، دونك غادي نحطوه في لاكتيف ايموبيليزي بالقيمه ديال 300,000. عندنا ماتيريال دو بيرو كذلك كيتواجد باغمي لي زيليمون ديال لاكتيف ايموبيليزي، وغادي نحطوه بالقيمه ديال 10,000 درهم. عندنا الماتيريال انفورماتيك كذلك كيتواجد باغمي لي زيليمون ديال لاكتيف ايموبيليزي، دونك غادي نديرو في لاكتيف ايموبيليزي وبالقيمه ديال 20,000 درهم. عندنا لا مارشانديز، وفاش كنقلبوا على لا مارشانديز كنلقاوها في لاكتيف سيركيلون، دونك لا مارشانديز غادي تكون في لاكتيف سيركيلون وبالقيمه ديال 40,000 درهم. عندنا لي كليون معروفين بانه كيتواجدوا في لاكتيف سيركيلون، دونك غديرو في لاكتيف سيركيلون بالقيمه ديال 16,000 درهم. عندنا لا بنك، دائما لا بنك معروفه لا بنك ولا كيس، فهادو جوج العناصر اللي دائما كيداروا في لا تريزوري اكتيف واللي كنلقاوهم في الكلاس 5. دونك لا بنك غادي تكون في تريزوري اكتيف وبالقيمه ديال 35,000 درهم. ابخي عندنا لا كيس بالقيمه ديال 4,000 درهم، وكيف ما قلت بانه في لا تريزوري اكتيف دائما اولا في الاغلب ديال التمارين كتلقاو لا بنك او لا كيس. دونك لا كيس بالقيمه ديال 4,000 درهم في لا تريزوري اكتيف. من بعد عندنا الكابيتال بالقيمه ديال 355,000، والكابيتال كيكون في الكلاس 1 فينانسمون بيرمانون. بعد عندنا emprunte auprès des établissements de crédit فكنلقاوها في الكلاس 1 في الفينانسمون بيرمانون، دونك emprunte auprès des établissements de crédit بالمونطون ديال 60,000 درهم. عندنا الفورنيسور فاش كنقلبوا في البلان كونطابل كنلقاوه في الكلاس 4، دونك في الباسيف سيركيلون وغيكون بالمونطون ديال 40,000 درهم. من بعد ما حطينا جميع لي زيليمون ديالنا وقسمناهم على لاكتيف والباسيف وبالضبط بالتقسيم ديال لي كلاس، فدابا غادي نجمعوا لو مونطون. غنجمعوا المونطون ديال لاكتيف، فبالنسبه للمونطون ديال لاكتيف غادي يكون هو 300,000 زائد 30,000 زائد 10,000 زائد 20,000 زائد 40,000 ديال لا مارشانديز، 16,000 ديال لي كليون، 35,000 ديال لا بنك و 4,000 درهم ديال لا كيس، واللي غادي يعطينا 455,000. دونك التوتال ديال لاكتيف هو 455,000. وبالنسبه للتوتال ديال الباسيف غادي يكون عندنا هو 300
و55,000 ديال الكابيتال زائد 60,000 ديال لومبرانت ابري دي زيتابليسمون دو كريدي زائد 40,000 ديال الفورنيسور واللي غادي يعطينا 455,000. دونك توتال ديال الباسيف هو 455,000. وكنلاحظوا باللي توتال ديال لاكتيف كيتساوى مع توتال ديال الباسيف، وبهكا كنعرفوا بانه ليكزيرسيس ديالنا اولا البيلون ديالنا راه صحيح. في الفيديو الماجي غادي نشوفوا واحد الكا فاش ما كيعطيوناش جميع لي مونطون ديال لي بيلون، يعني كيعطيونا مجموعه ديال لي زيليمون مي من هاد لي زيليمون ما كيعطيوناش المونطون ديالو، وغادي نتعرفوا على الطريقه باش كنلقاو هاد لي مونطون ونخرجوا البيلون ديالنا.